طبعا ده كان جزء من الفيديو اللي فات، ليه اسبوع. وتعالوا بقى نشوف الفيديو الجديد فيه ايه. ما تنسيش لو لسه ما اشتركتيش في القناة اعملي اشتراك وحددي الجرس على الكل عشان يوصلك كل جديد، وتابعيني في التجديدات اللي بعملها في الشقة بتاعة الاسكان الاجتماعي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا دايما بخير. الفيديو بقى نكمل الفيديو ونكمل التعديلات اللي احنا كنا بنعملها. بصوا، اخر فيديو كنت عاملاه ان انا كنت فاتحه بس الحيطه بين البلكونه وبين البلكونه والمطبخ. انما بعد كده انا هديت كل الحيطان وفتحت البلكونه على المطبخ على الطرقه، هديت الحيطه كمان بتاعه الطرقه وخليت المطبخ امريكي، بس امريكي من غير بار. يعني كله بيعمل مطبخ امريكي بالبار، انا مش حابه ان انا يكون في بار. انا شفت فيديو قبل كده بره يعني، وفي دول بره بيعملوا كده، فانا حبيت الشكل جدا. بس انا مش فاتحاه على الصاله، مش حابه ان هو يكون مفتوح على الصاله. حابه ان يكون فيه شيء من الخصوصيه، يعني ان الطرقه تبقى عازله بين ده وده، وبعدين المطبخ مفتوح على الاوض، بحيث ان هو انا كنت حاطه في دماغي ان انا عايزه اجيب ترابيزه في النص وكده، وتبقى قعدتنا كلها جوه والسجاده وكده وبس. ده ما حصلش للاسف يعني، لان المطبخ زي ما انتوا شايفين. خلينا بس ناخد واحدة واحدة كده. ده كده ايه؟ كان خلص خلاص بتاع السيراميك. واللي حصل بقى ايه يا جماعة؟ ان انا جيت كسرت وعملت، فقلت ايه، هقفل بقى تحت الحوض رخام زي ما بقيت المطبخ كله متقفل رخام. جبت بقى بتاع الرخام، راح واحد قال لي 2500، واحد قال لي 2200، واللي قال رقم ضعيف يعني قال 1500. عشان ايه بقى؟ شايفين الحتة بتاعة المطبخ دي كانت هتبقى داخلة ناحية الحيطة كده، ويكمل لي بقى من على الحتة المطبخ اللي هو ناحية الناحية التانية دي، يكمل الحتة الفاضية دي يكملها بس رخامة. تمام، ده كان كده عايز 2500 و2200 وارقام كده خيالية يعني. تمام، فاللي حصل ان انا رحت قلت خلاص انا مش هعملها رخام، انا هبنيها. كان عندي الطوب وكان عندي الاسمنت والرمله وكده، فكان بتاع السيراميك بيركب لي السيراميك بتاع الارض والاطار بقى بتاع الحيطه اللي انا هديتها دي. فراح قال لي خلاص انا هبنيها لك، وفعلا بالفعل هو قعد بناها. كانوا اتنين بنوها وحطوا لي الحوض عليها كده. فكان في الفرق اللي كان جاي في البدايه ده، آه، اللي هو ركبت عليه الرخامة البيضة. طبعا مش هتفرق، انتوا عارفين ان انا كده كده بحط ورق ستيكر، يعني مش بحب الرخامة المنقوشة دي، فانا كده كده بحط ستيكر عليها يعني. فقلت خلاص مش مشكلة، مش هتفرق بقى بيضة ولا منقوشة، مش مشكلة. تمام. بس كده هو لسه مخلص ومشي. و... وانا قلت بقى ايه، اصور لكم فيديو كده، لان الاول ما كانش ينفع اصور اي حاجة يا جماعة، بجد الموضوع كان هدد. بصوا كده، ده كده ابسط حاجة. الشقة اتردمت بطريقة، وطبعا انتوا شايفين شكلي عامل ازاي. بصوا هدومي كلها تراب وايديا كلها تراب، وطبعا شايفين المنظر، ما يعملوا نفسكم مش واخدين بالكم يعني. منظري انا شكل استغفر الله العظيم. تمام. بجد انا اتبهدلت بهدلة في الاسبوع ده، واصلا لسه مخلصتش. انا يعني انا بعمل لكم الفويس دلوقتي وما عنديش برضو ميه وما عنديش غساله وما عنديش اي حاجه. انا من يوم الخميس اللي فات وانا ما غسلتش اي حاجه، وباخد الاطباق عندي كده، كنت بدخل اغسلها جوه عند بابا يعني، للصنايعيه، اعمل لهم اكل، اقدم لهم اكل، اعمل لهم شاي عصير حاجه ساقعه، الكلام ده كله كنت بدخل اغسله جوه عند بابا. ما فيش ميه كانت عندي، الميه لسه مفتوحه اول امبارح. تمام. بس كده ابتديت بقى ان انا ايه، هو انا لملمت الدنيا، انا ما عملتش اي حاجه غير ان انا شلت التراب. الحته اللي او الفيديو كده الهدد اللي انتوا شفتوه ده انا بقيت عماله اشيل فيه. تمام، هو الهد والردم جبت ناس شالوه، انما بعد ما كل حد بيجي بيعمل تكسير ولا بيعمل حاجه ولا بيعفر الدنيا كده، طبعا انا اللي بكنس وانا اللي بعمل، هما بيلموا الحاجه كده على جنب وانا بكمل الباقي. بصوا بقى الحتة دي المفترض ان انا كنت هعملها رخامة، يعني انا كنت عايزة اكمل الجزئية دي كده رخامة، لحد الحوض تبقى لفة كده من عند الحتة بتاعة الادراج دي لحد الحوض. هي دي اللي قال عليها 2200 جنيه. طبعا انا عندي الرخامة بتاعة الحوض الاساسية، وكان هيكمل لي بس عليها قال لي 2200 جنيه. فطبعا انا اتصرفت وعملتها بأقل التكاليف. بصوا بقى المنظر،
يعني انا كل اللي انا كنت بعمله ان انا بلم تراب، بس مش عايزة اكتر من ان انا الم تراب. قعدت مسحتها كده، طبعا انا كنت شلت الورق اللي حطاه على الحيطة، و... ولسه باقي منه حتت يعني. بس اما عشان ما عنديش ميه، مش قادره اغسل مكان الفوم. وبرضو قعدت ادور على السشوار بتاعي عشان اشيل بيه يطلع الفوم من غير ما يلزق وكده. مع اللي انا فيه ده والدنيا كلها معموله على بعضها، ما لقيتش السشوار بصراحه. بصوا الحته اللي مكسوره دي كان كماله الرخامه بقى، هي ده مش كسر، ده كماله الرخامه لان انا نقلتها في البلكونه. تمام، هي الحته بقى اللي انتوا شايفينها الفاضيه دي بقى اللي كنت عايزه اعملها رخامه، وقال لي 2500. تمام، فسبتها كده فاضية زي ما هي، قلت خليها وسع بقى، اجيب فيها مبرد، اجيب فيها اي حاجة، اعمل دولاب خزين. الحقيقة الى الان انا مش عارفة انا هعمل فيها ايه. بس دلوقتي حاليا يعني انا ما بقاش معايا فلوس لاي حاجة، فسايباها بقى كده دلوقتي. قلت كويس حتى نبقى نقعد بقى في الارض، ناكل في المطبخ وكده، نتغدى نفطر، احسن ما نبهدل الدنيا بره في الصالة، وخصوصا ان انا غاسلة السجاد، وطبعا ما فرشتش وما عملتش اي حاجة. بصوا كده، انا كنت عماله انقل الحاجه من الارض واظبطها بحيث ان ايه ما اعرف الملم بس في الارض وامسح. لان كنا حرفيا السراير عليها تراب، الدليبه كل الدواليب كلها عليها تراب، تراب، الكومودينات كلها. بصوا والله العظيم يعني احنا عايشين جوه التراب، يعني حاجه كده يعني صعبه جدا. بص بوريكم ان الحوض هنا مش متركب، والحنفيه الخلاط لسه ما تركبش. بصوا انا كنت عايزة ان انا اعمل بفرشة البلاط وكده، بس انا لو كنت عملت بفرشة البلاط مش هعرف برضو اسجلها لكم، لان ما عنديش المقشة الطويلة اللي هي الخشنة دي اللي بيعملوا بيها. تمام، عايزة اطلع اجيبها. فكنت هعمل بقى بفرشة البلاط واقعد ادعك في الارض وكده. فقلت طيب انا هلملم دلوقتي التراب ولمع شوية في السيراميك بالشرشوبة، لحد لان لسه هيجي بتاع الالموتال هياخد المقاس هيقصلي الضلفة، لان انا مش عايزة احط الغسالة جوه الضلفة. انا عايزة اخليها كده، لان لما جيت اعمل لها قولوا معايا صيانة، كنت لازم اشيل الضلفة الالموتال كلها واشيل اللزق بتاعها واجيب تاني بتاع الالموتال يركبها لي في حوار. فقلت لا، انا مش هحط الغسالة جوه ضلفة، خلي الغسالة كده، فهجيب بتاع الالموتال يقصلي على قد الضلفتين اللي تحت الحوض بس كده. تمام. بص بقى، ده باقي الورق زي ما بقولكوا ان ده الورق اللي انا كنت حطاه على الحيطة في رمضان او قبل رمضان كمان. آه، يعني شيلته كله، بس لسه فيها الحتتين دول لسه ما اتشالوش. وبصوا دي كمالة الرخامة اللي بقولكوا عليها، اني كنت عايزة اقفلها واوصلها للرخامة التانية. فهحط لها برضو حتة رخامة بيضة كده. بصوا بقى، ده السيراميك اللي اتبنى الحيطة، غلفها لي من بره ومن جوه كلها سيراميك. تمام، وطبعا بيقعد يسقيها بالاسمنت الابيض كده. فهي عايزة تتغسل، يعني الموضوع ده كله عايز بقى صابون مواعين وليفة. وتقعدي بقى تغسلي المطبخ كله كده وتظبطي، والرخامة لان الرخامة مجيرة والسيراميك مجير وكله مجير. فطبعا انا مش قادرة اعمل حاجة لحد ما يخلص خالص السباكة. بصوا جيت كده حطيت بعد ما مسحت الشقة كلها، حطيت بقى الفلتر. انا ما فيش حاجة اتركبت، يعني الغسالة كده ركبت مكانها بالصرف بتاعها كده محطوط فوقيها والفيشة. ما عملتش حاجة. بصوا الرخامة اللي بقولكوا عليها اهي، حتة بيضة وحتة الوان، دي رخامة كانت قديمة عندي. تمام. وحطيت تحت الحوض زي ما بقولكوا الفلتر، وحطيت ادوات السباكة اللي لسه هتركب والحاجات دي، الخلاط والكلام ده. تمام. وهنا بقى الحتة دي مش عارفة زي ما بقولكم، مش عارفة لسه هعمل فيها ايه او هحط فيها ايه. تمام. دي كده الحتة اللي طبعا الرخامة ما ركبتش، اللي هو قصلي عليها الحتة البيضة دي بس، الكل اللي بتتلزق بيها خلصت. فان شاء الله بقى باذن الله انا هجيب كله وهلزقها انا، هي والرخامه اللي هي الوزره بتاعتها. بس المفترض كده ان انا مستنيه. بصوا انا بقول لكم، بصوا مش عارفه اشيل ورق الفوم اللزق بتاع الفوم ده، لان مفيش ميه، ده محتاج ميه سخنه، وادعكه بليفه المواعين او بسلكه المواعين. تمام. آه
المشكلة هنا ان انا عايزة اطلع كل المطبخ من جوه واغسله، ونفسي اعمل كل حاجة ومش عارفة اعمل حاجة. دي بقى القطعة اللي كانت فوق الحوض اللي فيها الرشاقة المطبخية وتاني السخان. لسه بقى قطع مواسير السخان. بصوا ده كده بتاع الالموتال عامل لي المكان بتاعها، محدد لي السخان هيتحط فين، عشان القطعة اللي بتتحط فوق دي الالموتال تيجي مظبوطة بالظبط زي نفس اللي كانت في المطبخ في الاول. تمام كده. حته الرخامه هي يا جماعه اللي بقول لكم عليها، الحته البيضه طبعا دي ان شاء الله مش هتبان، هنجيب لها الورق الرخام اللي احنا زي ما بقول لكم كده اللي بشتريه، وهنداري كل الورق ده، لان انا اصلا في الطبيعي مش بحب الرخام المنقوش ده. يعني انا كان نفسي قوي اجيب اللي هو الرخامه اللي شبه الرخام ده، اللي هي فيها تشبيحه دي بيضه، او اللي هي الابيض في اسود، الجري في اسود كده يعني. بس دي القطعة اللي هي كانت تحت الحوض، الضلفة اللي بتتقفل، كانت تتقفل على الغسالة وتحت الحوض. طبعا دي هي اللي هتتقص وهتتعمل وهتشوفوها في اخر الفيديو. اتعملت على طول يعني الحمد لله. بس في الحتة دي بقى الفاضية دي كده بفكر اجيب المبرد. انا كان نفسي اجيب المبرد، كان نفسي اجيب ديب فريزر، طبعا المطبخ عندي ما كانش مساعدني خالص يعني. فكده المطبخ الحمد لله فيه امكانية ان انتي تعملي حاجة. كمان بفكر اعمل اللي هي الضلفة، مش عارفة هجيب ايه بالظبط بصراحة، انا لحد دلوقتي لسه مش عارفة. يعني انا عايزة اعمل الدولاب اللي هو اللي فيه ضلفة للخزين مكرونات والحاجات دي، والجزء اللي تحت اخليه بقى للغسالة، للمكنسة قصدي، والمقشات والحاجات دي. كده خلاص احنا وصلنا لاخر الفيديو يا جماعه. استنوني ان شاء الله في الفيديوهات الجايه هوريكم بقى الفينش بتاع المطبخ. كده خلاص الالموتال ركب اللي تحت والالموتال اللي فوق ركب، وده الشكل مبدئيا الى الان، لحد ما السباكه تركب الخلاط والغساله، سباكه الغساله بقى والفلتر والحاجات دي، وابتدي اشتغل عشان انضف الدنيا، لان لسه ما فيش اي حاجه اشتغلت.